السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة جديدة ودرس جديد. الدرس ديال اليوم ان شاء الله هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت اللي كنرمزوا ليه بالسي او دي. شنو هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت؟ كيفاش كنستخرجوا هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت من لا فراز؟ شنو هو الدور ديال هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت؟ في هاد الحصة ان شاء الله غادي نتعرفوا على جميع هاد المعلومات. غادي ندوزوا للشرح. هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت كنرمزوا ليه بهاد الطريقه سي او دي. هاد سي كتعني هي لو كومبليمون، او هو اوبجي، ودي هو ديريكت. شنو هو لو كومبليمون؟ لو كومبليمون il complète لو فيرب، يعني واحد الحاجه اللي كتكمل لنا الفيرب. il complète il complète لو فيرب. اوبجي هو الجماد، هاد او كتعني اوبجي يعني الجماد. مثلا لا فواتور، لا ميزون، لا يعني شي حاجه اللي هي ديال الجماد ماشي لو بيرسون. ديريكت علاش قلنا ديريكت؟ باسكو كيجي ديريكتومون حدا لو فيرب سوا افون او ابري. يقدر يجي قبل، دابا عندنا لو فيرب هنا، يقدر يجي الكومبليمون، يقدر يجي هنا يعني بعد الفيرب، يقدر يجي هنا قبل الفيرب. مهم كيجي ما بين الفيرب ولو كومبليمون ما كتجي حتى شي حاجه، ما كتجي حتى شي حاجه بيناتهم. كيكون لو فيرب وحداه لو كومبليمون، يعني كيجي سون بريبوزيسيون. غادي نكتبو هنايا سون بريبوزيسيون، يعني سون بريبوزيسيون يعني كيجي بلا حتى شي حاجه بيناتهم. هاد لي بريبوزيسيون هما مي. دابا غير غادي نعطيكم غير كفكره وصافي. مي avec, son, pour, etc. وهادو كيتسموا دي بريبوزيسيون. علاش قلنا كيجي ديريكتومون سون بريبوزيسيون؟ باسكو كاين واحد الدرس اخر ديال لو كومبليمون دوبجي انديريكت، يعني ماشي مباشره بعد الفعل، يعني انديريكت يعني كيجي بين لو فيرب اي لو كومبليمون، كيجي واحد الحاجه، كيجيو هاد لي بروبوزيسيون هادو. دابا انا عطيتكم غير كفكره باش تعرفوا شنو هو الدور ديال هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت. فين كيجي، فين الموقع ديالو في الجمله، فين كيجي. الان غادي نعرفوا شنو هو الدور ديالو. الدور ديال هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت قلنا pour compléter le son، pour compléter لو سون. شنو بور كومبليتي لو سون؟ شنو المعنى ديالها؟ اي كيكمل لنا المعنى ديال الجمله، كيكمل المعنى ديال الجمله. انا كتبت لكم الشرح بالدارجه باش تفهموا مزيان، باش لا بغيتو تنقلوه وتعقلوا عليه ما كاين حتى شي مشكل. قلنا بور كومبليتي لو سون يعني كيكمل المعنى ديال الجمله، يعني كيعطينا واحد المعنى ديال هذيك لا فراز، كنعرفوا شنو هو المعنى ديالها. الان كيفاش يمكن لينا نستخرجوا هاد لو كومبليمون دوبجي ديريكت؟ اذا pour trouver le complément d'objet direct on pose la question qui ou quoi. يعني كنطرحوا واحد السؤال كي، الا كان بيرسون كنطرحوا كي، كان اوبجي كنطرحوا كوا. اذا pour trouver pour trouver le complément d'objet direct on pose la question on pose la question qui ou quoi. يعني كنطرحوا السؤال كي او كوا. هاد كي هادي كنستعملوها الا كان شخص بيرسون، او كوا كنستعملوها الا كان اوبجي اي جماد. اذا هذا هو المعنى.
غادي ندوزو ندي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. اذا تقدروا توقفوا الفيديو وتنقلوا هذا الشرح عندكم باش ندوزو دي زيكزامبل. الان غادي ندوزو دي زيكزامبل. غادي نعطيو مثال. جو غادي نقولوا جو كوندوي لا فواتور. جو كوندوي لا voiture. Je conduis la voiture. أنا كنسوق واحد السيارة. إذا جو هذا sujet. conduit هو le verbe. إذا ها حنا لقينا الفيرب. قلنا لو كومبليمون دوبجي ديريكت كيجي ديريكتومون ابري لو فيرب او افون لو فيرب. افون لو فيرب كاين سوجي. اذا شنو كاين ابري لو فيرب؟ كاين لا فواتور. اذا هاد لا فواتور هادي هي كومبليمون دوبجي ديريكت. كومبليمون دوبجي ديريكت يعني الا طرحنا هنا عندنا اوبجي جماد ياك. الا طرحنا السؤال كوا tu conduis شنو كتسوق؟ جو كوندوي لا فواتور كنسوق طوموبيل. اذا فهمتوا المعنى. غادي ندوزو دوزيام اكزامبل. غادي نقولوا tu la manges. tu la manges. اذا شنو المعنى ديال هاد لافراز هادي؟ tu la manges يعني كتقول له انت كليتيها. انت كليتيها. tu هو sujet. mange هو le verbe. اذا شنو بقى لنا هنايا؟ ابري لو فيرب ما كاين حتى شي حاجه عندنا لا بوين. اذا افون لو فيرب شنو كاينه لا. اذا هاد لا هادي هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. هاد لا هادي هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت كتعني كليتيها يعني واحد الحاجه كليتيها. اذا جات عباره عن برونوم. هاد لا هادي جات عباره عن برونوم. برونوم اي ضمير. جات لو كومبليمون دوبجي ديريكت جا هنايا عباره عن ضمير. انت كليتيها. شنو هي اللي كليتي ما نعرف. المهم هذيك الحاجه انت كليتيها. اذا جات عباره عن ضمير. ضمير هو لو برونوم. غادي ندوزو تروازيام اكزامبل. غادي نقولوا دومان جو لي ريسوا. دومان غدا غادي نتلاقاه. اذا هنا دومان هذه ما عندنا حتى شي غرض بها. فينا هو سوجي. سوجي هو جو. اذا هذا سوجي. فينا هو لو فيرب اي ريسوا. هذا هو لو فيرب اي ريسوا. اذا ابري لو فيرب ما كاين حتى حاجه عندنا لو بوين هنايا. اذا افون لو فيرب كاين هاد ال. اذا هذه هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. وهنايا كذلك جات عباره عن ضمير. هي ايضا جات هنا برونوم عباره عن ضمير. غادي نعطيو مثال اخر. غادي نقولوا جيم شونتي. جيم chanter. J'aime chanter. Je هاد جي هادي هي sujet. ام هو لو فيرب. اذا شنو كاين حدا لو فيرب؟ كاين chanter. اذا هاد chanter هذا هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. هاد شونتي هذا ماشي نوم. هذا راه فيرب ولكن فيرب انفينيتيف يعني فيرب ماشي مصرف. واحد الفيرب ماشي مصرف. فيرب انفينيتيف. كتبوها باش تبقاو عاقلين عليها. فيرب انفينيتيف. انفينيتيف. فيرب انفينيتيف. اذا هنا عرفنا بان لو كومبليمون دوبجي ديريكت كيجي اما افون لو فيرب اما ابري لو فيرب بحال هنا او كيجي افون لو فيرب بحال هنا. يقدر يجي جماد يقدر يجي اسم يقدر يجي
برونوم يقدر يجي فيرب انفينيتيف. هذا هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. يعني هذا لو كومبليمون دوبجي ديريكت كيعني المفعول به. نكتبو هنا كيعني المفعول به. هذا هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. قلنا يقدر يجي عبارة عن لو نوم، يقدر يجي عبارة عن برونوم أي ضمير برونوم. هاد لي برونوم هادو غادي نكتب لكم باش تعرفوهم، هما لا، لو، لي و ال ابوستروف. هادو هما لي برونوم. فهمتوا؟ هادو هما لي برونوم. تقدر يجي كذلك عبارة عن فيرب انفينيتيف، يعني واحد الفعل ماشي مصرف. انفينيتيف. عقلوا على هاد القاعده اللي عطيتكم. اذا حتى لهنا كنكونوا انتهينا من الحصه ديال اليوم. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. اي سؤال تقدروا تكتبوه لي في التعليق، او درس بغيتوه تقدروا تكتبوه لي في التعليق، وانا راهن الاشاره ان شاء الله الحصه المقبله باذن الله.